عندنا دي بروغرام دو ماستر ولا اذا كان حد نقيد في دكتوراه هنا في تونس عنده الحق يعمل ديما دو ريشيرش في لي ايتازوني بالطبيعه. عندنا لي بروغرام اللي هما لي ليسيان لاج نتاعهم entre 15 و 17 زاده اللي يحبوا يخرجوا يقراوا 10 شهور في ليسي امريكان ويسكنوا مع فامي داكوي امريكان بالطبيعه. عندنا دي بروغرام اللي باش ياخذوا الباك ولا يقراوا بروميير اني في الفاكولتي زاده باش يخرجوا يقراوا 4 سنين في يونيفرسيتي امريكان مي بازي في الموين اوريون كيما اللي عندنا الجامعه الامريكيه في القاهره والجامعه اللبنانيه الامريكيه والجامعه الامريكيه بلبنان باش تمشي غاديكي باش تعرف بحضارتك باش تتعرف على حضاره جديده وزاده باش تقرا غادي باش تاخذ نيفو اكاديميكس. لي بروغرام تاعنا نسميوهم ديغري ونون ديغري معناتها فما اللي باش تاخذ فيه ديبلوم كيما ماستر فما اللي باش تاخذ فيه جوست شهاده اللي انت شاركت في بروغرام ديشانج. لي دو عندنا دو بروغرام اللي هو تومورز ليدرز اللي هو لي باشوليي اللي يقرا بروميير اني فاكولتي باش يخرجوا ياخذوا منها مده 4 سنين كامله دراستهم كل نفقات نتاع مصاريفهم كلهم كامله على الديبارتمون ديتا امريكان. وفما اللي باش تاخذ ماستر كيما قلت باش تاخذ دبلوم دو ماستر تنجم يكون ماستر عام ونص ولا عامين. هذوما يسميو ديغري. النون ديغري اللي مش باش تاخذ فيهم انت شهاده اللي هما الياس بروغرام اللي ليسيان قلت لك لاج نتاعهم entre 15 و 17 وعندك البروفيشنال فيلوز بروغرام اللي هو بروغرام معمول لي بارتيسيبون يبقاو 5 جامعات في امريكا. هو سيرفيس نتاعنا مش اللي يقراو أكاهو في أميتيست. أي حد في تونس عنده الحق يقدم في السيرفيس نتاعنا. بيان. السيرفيس نتاعنا هو بليش for free. عندنا دي بروغرام اللي هي تتحل في كل عام مغلب لي بروغرام تاعنا تتحل ما بين سبتمبر اكتوبر نتاع كل عام كيما مثلا الياس بروغرام تومورز ليدرز البي اف بي هذوما يتحلوا في سبتمبر. سيليكسيون تاعنا تصير ما بين ديسمبر وفيفري. ديبار نتاع لي بارتيسيبون يكون في ما بين جوان واوت. احنا السيليكسيون كيما نقولوا الفاز الجانيه نتاع البروغرام تكون ما بين فيفري واوت. وقتها نحن نعملوا سيليكسيون تاعنا ناخذوا لي دوموند ونعملوا سيليكسيون ونعملوا لي زونتروتيان تاع دونك انتم ان كور توا احنا تويكيه قاعدين تخدموا قاعدين نقبلوا في لي دوموند فول برايت. الاجل نتاعنا اخر اجل باش تتقدم المطالب سي لو 30 ماي. الجامعات الامريكيه وقتاش تحل المطالب نتاعها الفول 2018 مثلا هما عندهم دو سيسيون في ماستر يتحل في سبتمبر وماستر يتحل عندهم في جانفي ولا في مارس سا ديبون تسميو فول وسبرينغ. دونك اول حاجه يعملوها يلزم ينجموا يتصلوا بالبيرو نتاعنا لهنا اميديست في سوسه. ينجموا يتصلوا بينا احنا ديريكتومون ينجموا يدخلوا السيت نتاع الباج ويب نتاعنا نتاع اميديست www.amidis.org/tunisia. ينجموا يدخلوا يلقاو البروغرام تاعنا. انا نقول لهم طريقه سهله برشا باش تلقى بها الباج نتاع الفول برايت سبيسيفيكمون تدخل في الجوجل سيرش نتاعك تكتب اميديس تونيجيا فول برايت اول اللي يخرج لك هذاك اليوم تاع الباج نتاعنا. تدخل غادي الباج نتاعنا فيها معلومات برشا على كل شيء على شكون عنده الحق يقدم وقتاش لازمك تصب اوراقك شنو هما الاوراق اللازمه شنو هي الشروط لازم تترشح في الابليكانس نتاعنا. ثم فيديو حتى كيفاش تعمر الابليكيشن زاده محطوطه. وبالطبيعه فما الكونتاكت نتاعنا ينجم يتصلوا بنا ديريكتومون. نحن معناتها انا والسحر الاسيستانت نتاعي دونك نجم معناتها نقول لهم بالضبط كيفاش يعمروا الاوراق. اذا كان عندهم كيستيون سبيسيفيك على البروغرام نجموا نعاونهم بالطبيعه حتى تديرونا في سوسه لهنا ينجم يعاونوا سوسه والمستير فوالا. دونك الدوموند هي تصير اون ليني فما دوموند اوني لازم تتعمر فما دي لتر دو ريكومونداسيون لازم يتصبوا فما دي زيسي لازم يتكتبوا كيما نقولوا احنا لتر دو موتيفاسيون كوت ان كوت مي هي اكثر من لتر دو موتيفاسيون. بون لي رولفي دو نوت نتاعهم لي ديبلوم ما نطلبوش عليهم باش يترجموا حتى شيء مي نطلبوا عليهم انهم يعملوا لنا بسي تيست يجيبوا لنا بسي تيست دونجلي باش نتاكد اللي هما عندهم لونجلي اللي باش يسمح لهم انك كي نعيطوا الانتروتيان ينجم يجاوب على لي كيسيون وينجم يوصل لنا الميساج علاش هو يحب يخرج لي ايتازوني وعلاش يحب يعمل ماستر في الفيلد نتاعو هذا سبيسيفيكمون. مرة في الشهر نورمالمون اون جينيرال وقت اللي يبدا فما بروغرام وقت اللي يبدا فما دي ابليكيشن تبدا الابليكيشن محلوله هي تجيب حدانا هوني وتعمل سيسيون دانفورماسيون تحكي شويه تحكي بلوس ان بروفوندور جو بونس على لي ريكوايرمنتس ولا ce qui est demandé dans le cadre du programme qui est en cours actuellement donc فما الفول برايت la même chose de Tomorrow's Leaders ولا يس ça dépend في وقتهم معناتها وتجاوب على كل الاسئله فيما يخص لي بروغرام اكزاكتومون دونك نذكر لي الامريكان كورنر محلول من نهار 3 حتى يكشي لنهار السبت من نص نهار حتى يكشي للستة. دوك جمعة هذه كما العادة عنا اليوم ميديكال كونفرسيشن اور بيسكو نهار الأربعاء غدوة عنا كونفرسيشن اور جنرال انجلش كونفرسيشن اور ونهار الأحد إن شاء الله فما الغوندوني هذيك التاكرونا. نهار الثلاثة فما فيلم ميكر معناتها مخرجة متاع فيلم أمريكي اسمه كود جيرل
باش تجي وتحكي على كيفاش لي ليسيان partout dans le monde معناتها يحاولوا باش يقويوا الويمنز معناتها النساء في العالم اكسيتيرا العباد اللي كيفهم معناتها في ان فيلم تري انتريسون ويورا المخرجه نتاعو باش تكون بحثنا في الامريكان كورنر ان شاء الله. دونك التيم نتاع الموا دو مي هو الانتربرونورشيب. D'accord, donc il y aura durant tout le mois de mai برشا عباد اللي لانسيو ستارت اب نتاعهم باش يحكيو على لي اكسبيريونس نتاعهم ينجموا يعاونوا لي جون يوريهم كيفاش يعملوا معناتها يديمار ان بيزنس اكسيتيرا برشا بزنس اونرز معناتها يقولوا كيفاش ils ont développé leur business. هذا هو le thème du mois de mai où je vous donnerai le programme donc détaillé inchallah à partir du mercredi prochain. B بالنسبه لي formations en anglais donc session G elle démarre début mai donc le 8 mai inchallah pour les adultes. السيسيون هذه va s'étaler sur mai juin donc une bonne partie منها في رمضان ولي ريدكسيون مازالوا دونك حتى للجمعه اخر الجمعه هذيا اللي يجي يسجل عنده une réduction de 15 دينار كيف